السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نبداو في أول فورماسيون في برنامج كريتيك أو ام دي 2020. كما كتعرفوا هذا البروغرام ديال الكالكول بيتو ارمي كريتيك ارشي هذا هو سميتو. دونك غادي نختار واحد الفيلا ان شاء الله. عندي 25 ماشي 54 فيلا بلان دو فيلا. نختار واحدة فيهم. اخترت فيلا 36 ودرت لها اكستري وغادي نحاول عليها ندير لها الكالكول بيتو ارمي ديالها. هي غادي نفتحوها. بعد ما يتفتح اوتوكاد غادي نمشيو نتعرفوا على البروغرام كريتيك او ام دي. كما كتشوفوا هنا هذا هو اللي غادي نحتاجوه هنايا. ارش ساتور ساتور. المهم كيتكون هذا البروغرام من جزء من بزاف ديال الاجزاء. منها كالكول ديال لي دال على حساب بي ال ولا اوروكود اللي باغي تستعملو. عندنا لارش بوتر بي ال، لارش بوتو بي ال، دو باروا، سوميل، لي فوال، لومير دو سوتينمون، لي بلاك، دالاج، لونغرين، لو تيل بيتو ارمي، كالكول لي سيكسيون. يمكن كاين اللي كتبدل هذا الا بغيتي اوروكود حتى هو كما كتشوفوا هنا. كاين اوروكود 1 اف بي اس 2011 بي ال اوروكود 3 سي بي 71. من هنا يمكن لك تبدل ترجع اوروكود. اغلبيه كاين موديل ارش وكاين موديل بيم دي 90. دير اوكي كيتبدلو هنا ماشي تبدل دونك ضروري يتبدل. نفتحه ونشير. كما كتشوفوا اللوكاليزاسيون وي اوفريا كاين هنا. كما كتشوفوا الكليماتيك عندنا اوروكود سيسميك. هنا في المغرب كنخدمو ب ار بي اس 2011 ل 2000. تختار واحده فيهم. كاين اوروكود كاين اوروكود 8. المهم نخليها ار بي اس 2011 بيتو ارمي. اما تخدم بها ال ولا اوروكود ولا دي معرفت شنو هي. اللي كندير اوروكود هنا كيرجع نتوما كتشوف كيرجع بالبيم. اغلبيه كيخدم بالبيم. كاين حتى هذا ارش دال الاوروكود 2 باروا اوروكود 2 ارش ميرس دو سيتيمون اوروكود 2 لي بلاك اوروكود 2. هاد البيم ديما كيخدمو بالاوروكود ما كيخدموش بي او ال. دونك هنا في المغرب اغلبيه كيستخدموا بي او ال. نديرها نعرفوا على كما كتشوفوا. هذا هي الفيلا ديالنا. قبل ما ندير البلان دو كوفراج علاش هادي ما كدارش. هذا هي الفيلا ديالنا. ولا نختاروا شي بلان عادي باش ما نبقاوش نحمقوا راسنا بزاف حتى شو غير الشرح. نختاروا شي دار عادية شي باتيمون عادية كاغي ولا شي حاجة هكاك. نختار شي باتيمون عادية كاغي. المهم غير نفهمو شنو كاين وصافي. هكذا نقولو هنا 3 متر وهنا كلشي 4 زعما 4 صافي. لي بوطو لي سوميل عارفين كيفاش نديرو. هذا هو الباتيمون ديالنا عادي. دونك غادي ندخلو لارش ساتور. دونك انولي بداية بوغ ضروري من خصنا نديرو لي كريل كيتسمى ولا لي زاكس بوغ
باش نعرفو بوزيسيون ديال لي بوطو. كاين جوج طرق، اما نرسم بوطو واحد نبقى ندير عليه كوبي كولي ولا ترانسلاسيون كوبي ترانسلاسيون، ولا ندير لي زاكس واحد فيهم. دونك غادي نديرو الاولاني ضروري خصنا ناكتيفيو هاد لي كريل. دونك خصنا نديرو لي زاكس الاولي، اول لي زاكس ضروري خصنا نديرو هكا. ها هو الطول ديالو عندنا الباتيمون عندنا 4 دونك 4 في 3 12. دوك غندير هنا 15 متر. هاي درت 15 هذا. وخصنا الزاوية 90 درجة باش يتم. ها هو 12 درت جوج. كاين هذا كبير بزاف حتى هو ندير 10. انا نديزاكتيفي لي كريل. ها هما لي زاكس دو زاكس. دابا هذا خصني ندير لو ترانسلاسيون كيما كتشوفوا هنا. عندي ترانسلاسيون 4 ندير ترانسلاسيون من هنا لهنا ومن هنا لهنا ومن هنا لهنا 3 متر. دونك كنسيليكسيوني موديفي CAO كوبي. كدير هنا سويفون دي دي إيكغيك. سويفون دي دي إيكغيك عندنا 4 متر. اوكي. كنعاود نفس المرحلة 4. باقي كنعاود نفس المرحلة 4 متر. احنا رسمنا لي زاكس الاولى. دابا هاد لي زاكس هذا كوبي سويفون اكس. خصنا هاد لي زاكس يمشي هكا دي دو اكس. سويفون اكس عندنا 3 متر. 3 دونك ندير 3. اوكي. وكاين واحد الهدة باش كدير كلشي مع بعضو كنديروه. نمسح هادي باش نكون اختصار. دابا انا كندير اختصارات وصف موديفي تريبي ماشي تريبي CAO كوبي. عندنا لو نيميرو دو كوبي. انا ندير 3 متر. نهني راسي كديرها ما تسيكسيون كلشي مع بعضو. دونك مبقاش خدام. كما كتشوف هادو هما لي زاكس ديالنا. دابا خصنا نديرو لي بوطو. مي لي بوطو حنا باقي ما درناش لو بري ديمونسيونمون تاش هدا هاد لاخش وبيدو كيدير بري ديمونسيونمون. دونك البلان دو كفاج هو اللي كيديرو. دونك حنا نحاولو لو بوطو ما نعطيوهش ديمونسيون، يعني نعطيوه غير غادي نختارو واش الفورم ديالو ريكتونغل ولا كاري. نختارو ريكتونغل وغنديرو 25 هنا زعما بحال غادي نفيكسيو وبين نخلوها 0 حتى بري ديمونسيونمون ولا غادي يحدد. دونك غادي ندير هنا فلي هادي في لانترسيكسيون كدير دونك دابا نمشيو لي بوطو ولا ميم شوز. كنختار كاين بزاف د الحاجات. كاين هاد برينسيبال الكلاس برينسيبال ولا ماشي برينسيبال سيتادير البوطو شكون اللي هزه اخرى. دابا اذا كان هاد البوطو هذا هز هاد البوطو هذا كنديرو لا برينسيبال وهذا كما كنديروش برينسيبال زعما سكوندير. ما عطيت مثال وصف انا نوريكم كيفاش. دونك حتى هو نعطيلو بي ديمونسيونمون ديالو اش و اش بري ديمونسيونمون اللي كيتحدد. دونك غنعطيلو هنا 25 بوطو وهنا 0. دونك غادي ندير هادي كونتيني هيدا سيليكسيونو
غنحيد الكخيل، ندير لي بوطو 20. بوطو فين هو بوطو؟ ها هو بوطو ها هي، ها بوطو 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 بوطو. هذا هو التيب ديال السيليكسيوني كما بغيتو، كما كتشوفو هنا ليكستريميتي، لي ميليو، لانترسيكسيون، لا لونغور كتحدد نتا لا لونغور ديالو، الديريكسيون نفس الديريكسيون زعما ديال هذا، ماغنيتيك زعما قريبه واحد النقطه بيربونديكولير، وهذا البوطو، وهذا لانترسيكسيون مانيويل. دونك بوطو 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 بوطو. دونك دابا شنو باقي خصنا؟ لي دال. انا لي دال واش بيتو ارمي؟ نو، انا ما خصنيش بيتو ارمي، خصني كورب كرو. وحاجه واحده اخرى، خصني نحدد لاسونس ديال لي بوتخيل. لاسونس ديال لي بوتخيل كما كتشوفوا هذا هو اصغر، الاكس هو الصغير، دونك لاسونس ديال البوتخيل غاديكو هكا. الله استغفر الله. دونك خصنا نزيدو ان ماتيريو ديال شنو سميتو، سميتو كورب كرو، كاتالوج، بلونشي وردي 6+4. انا ندير 15+4 في الحقيقه 6. اجوتي اوكي. هي دال، خصنا دال ساندال وردي 15، اف سي 28 500، اف سي 28 25 ميجا باسكال 500. اوكي. دونك دابا نديرو لي دال البوطو بوطو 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 اونطري. كما كتشوف ليسونس دارت داك واحد في دو سونس، بورتي على دو سونس. حنا خصنا نغيروه. المهم قبل ما خصني ندير هكا خصني نغير، المهم سا نغيرو لو سونس entrée كما كتشوفوا هنا سيريت من ليسونس. دونك غادي نسيليكسيوني لي بوطو، كتشوفوا مبغيتش تسيليكسيون لي دال ولا لي بلونشي، الت اكس كيطلع لي هنا شنو اللي خصني نخلي. لافيشاج نحيد لي بوطر، نحيد لي بوطو، نخلي غير لي دال. هاي لي فوال، لي سوميل نخلوهم، قلنا غير لي دال هما افيشين، هما لي دال. ها لاسونس دو بورتي قلنا سويفون، هادي باش نديرو لها. دونك هادي مثلا هادي خصني كوبي لي بروبريتي ديالها، سي او كوبي لي بروبريتي، كليكي سور لوبجي دو سورس، ها هي. دونك كليكي سور لي زوبجي سيبل، نختار هادي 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 هادي، وكليكي على اونطري. اذا كليكينا على هادي كما كتشوف هاديك تيك هما لي سونس دو بورتي تغيروا. غنسيليكسيوني تو باش نعرفو شنو كاين، كاع ما بينات دبل كليك.
كلشي ساس ديبورتي. كاينه من هنا من هاد ليكون هادي غوندي رياليست، غادي نشوفو 3 دي كما كتشوفو ديال 3 دي. دونك دابا غادي نقولو حنا عندنا باقي خصنا نديرو لي شارج، غادي نديرو لي زيطاج. هنا كما كتشوفو لي سوميل ايزولي، وكاينه جينيري دي سوميل اللي كيتجينيرو بوحدهم، وكاينه واحد الطريقه اخرى باش ندير لي هاد لي دال، طريقه سريعه على اللي درت دابا. انا نوريها لكم دابا. غندير سيبريمي، انا مسحت كلشي، الت اكس باش نظهر لي بوطو اونطري. كنمشيو لهاد الدال، كندير بهداك الورد اللي اخترنا، كنجي من هنا ليبيسور نختاروه 20، كنختار هذا من هنا لهنا. كما كتشوف درتها انها عباره عن دال واحده. دونك انا خصني كل واحد كل كاري كل ريكتونغل نعطي لا دال ديالها. دونك المهم ندير لا سونس دو بورتي هذه. دونك كاين واحد ليكون ها هو ديكوبي لي دال، كنكليكي عليه ها هو ديكوبا لي دال. رجع كل واحد هذه بسيطه وسهله. دونك دابا نديرو لي شارج كتسمى هما لي شارج. دونك عندنا بطون هنا في الجي نقول عندنا 0.25 كي ليكسبلوطاسيون 0.15. اوكي. ولا قبل ما ندير انا هادشي نديرها على لي دال كامل قبل ما نفرقعها، قبل ما ندير على الديكوباج. اوكي لي دال مبقاتليش، دونك خصنا نرجع لي بوطو. اوكي غندير هاد لي دال باش باقي كنت حيدتها مسحتها واحدي. ندير لي شارجمون هادشي ليبيسور ديالها 20. ندير لي شارجمون هي 0.25 في l'exploitation et 0.15 في 0.25 في le permanent و 0.15 في l'exploitation. اوكي دونك دابا غادي ندير لها الديكوباج. هيا كما كتشوفوا لي شارجمون ومع لي مدخلين عليها اكتيفيين. هاهي واحد كاين واحد لي شارج، مي كاين واحد الفوت ان لي ديريكسيون ما نسيت ما درتهاش. دونك غندير على وحده وغندير سي او كوبي لي بروبريتي، كليكي سور لوبجي دو سورس. هذا هو لوبجي دو سورس. دابا نكليكا هنا اللي باغي ندير عليها نفس لي بروبريتي. اوكي كما كتشوفوا السونس دو بورتي تعدل. دونك غادي باقي خاصني لي سوميل، دونك ها هي générer des sommets. Tous les sommets existants à l'étage numéro 1 seront préalablement supprimés. ok ها هما لي سوميل، درنا لي سوميل. دابا خصنا لي زيطاج. كما كتشوفوا عندنا الغيتشوسي نديرو فيها 3.5 متر. باقي دابا خصنا لي زيطاج. دابا غادي نكوبيو هادشي كامل. هاد كونترول نظهر حتى لي بوطو. اوكي سيليكسيوني تو. من هنا اللي كيتسيليكسيوني باغ فونيتر هي هادي، سيليكسيوني باغ فونيتر. هذاك سيليكسيوني باغ إليمون، وهذا لافيشاج ديال لي زيليمون غير لي مسيليكسيوني الى اخره. دونك غادي ندير هكذا، غادي ندير جينيري ولا موديفي سي او كوبي. خصنا اوديسي نو اوديسي كندير اوكي. شحال خصنا النيميرو دو كوبي؟
خصنا نقولو R+3. اوكي جو بونس ما تافيشات. دونك غادي ندير كاينه واحد الطريقه اخرى ايطاج. هيا كدير الموديفيكاسيون دي ايطاج كريي او ديسو النيميرو هي 3 اون كوبيون يمكن لك دير كوبي هنايا. اوكي هما لي زيطاج مي المشكل مخصنيش عندنا نفس لوطو انا ندير هنا 3 في الغاتشوسي 3.5 كما كتشوفوا. هذا هو الباتيمون ديالنا. كما لي سومي ما عنديش مافيشين ضروري خصني نافيشيو السومي الايزولي. اوكي هما لي جينيري لي بوتيز لي باتيمون. دابا خصنا نديرو في لي باتيمون، خصنا ندوز على هاد لي بوتيز كاملين. لي فاميل دي زيليمون ما غاديش نعدلنا فيهم، لي ماتريو ما غادناش نعدلنا فيهم، لي نياج دوفو ما عندناش، لي سيزم كاع ما غادي نديروها دابا، لي سيزم كاع ما غادي نديروها. mode de calcul des sons de charge. Choisir la méthode traditionnelle par de vérification. Oui, la méthode réglementaire, calcul de travail charge et des charges. Oui. Verticaux, prise en compte de la décrétion verticale. Oui, mais حنا ك R+4 ما ديكريسيون كاع مخدمه هنايا، المهم حنا نديروها. هنا نخلوها كما هي، البونديراسيون نخليها كما هي 1.35 فوا لي بيرمانون، و l'exploitation نخليها 25 ولا الاس 11. اوكي l'hypothèse de calcul méthode des éléments infinis هنا كاع ما نأدينا فيهم. كنستخدمو ابوي موديل دو كالكول بريديمونسيونمون. هنا غادي نديرو لي بوطو لي بوطخ باش غادي تغير دي دو بي 0.05. نو دي دو بي كونستون زيرو نخلوها كونستون، مي دي دو اش ولا غادي يتغير 0.05 يعني 5 سنتيمتر. و لي بوطو عندنا غادي تغير ب 0.05. اوكي كما كتشوفوا يمكن احنا سالينا سيزم بعد غادي نديرو. دونك كنجي الاوتيل سيكون دو كالكول avec des sons de charge, calcul du ferrage, demain نديروها des sons de charge. نعرفو لي بوطو شحال فيه و لي بوطو شحال فيهم. كما كتشوفوا لي زيرور زيرو، لافيرتيسمون زيرو. دونك باش نعرفو لي دي سون دو شارج كنكليكيو كتشوف هذا هو لي سيرفاس دانفلونس. هذا هو لي سيرفاس دانفلونس ديال لي بوطو ديال لي دار على سور لي بوطو. هاد البوطو هذا كيهز الضال هادي، النص ديال الضال هادي والنص ديال الضال هادي الى اخره. هنا غادي نعرفو لي شارج اللي مابليكين على لي بوطو. في الغيد شوزي كما كتشوفو 14.6 كيلو نيوتن طن. هادو هي لي زينيتي. بغينا نغيرو 1 كيلو نيوتن هي، كنعاودو نكليكيو 143 كيلو نيوتن جي و كي 32. كما كتشوفوا هاد البوطو دو غيف عندهم لا ميم شارج، بوطو دو غيف عندهم لا ميم شارج 81 وهاد لي بوطو هادو عندهم لا ميم شارج، وهاد لي بوطو هادو عندهم لا ميم شارج. نمشيو لي زيطاج.
ليتاج 4 عندها لا ديسون دو شارج كما كتشوفوا دابا عندي. المشكله كاينه هنا في سيكسيوني لي موديل ارش بور ايفيكتي لا بريديمونسيونمون اكزاكت. عندنا لا بريديمونسيونمون لي ميثود ارش. انا شنو كونفيغوراسيون انفيرونمون وي ارش. تاش ارش هو اللي كيدير بريديمونسيونمون، هذا ما كيديرش بريديمونسيونمون. ارش هو اللي كيديرها. دونك اوكي نعاود الكالكول. اوكي تشوفوا هذا هو لي سيرفاس دانفلونس لي بوطو. هذا في بروميير في اخر ايطاج في الغيد شوسي. هو Visualiser le nid de rupture de donne sélectionné. Je sélectionne un, oui. يمكننا نعرفو دابا نعرفو لي بوطو شحال البريديمونسيونمون ديالو. غادي نخلي غير لي بوطو تك تك بوطو ديمونسيونمون ديالو. اوكي ها لي بوطو مظهرينش كتابها مزيان، ما عرفتش علاش. نختار هذا مثلا. هو هذا 70 سنتيم 70 سنتيم. هذا هو البريديمونسيونمون ديالو. هذا خدا متر و5 على متر و5 سنتيم. بزاف انا بلي هادشي. انا متر 40 انا متر 75. وي هذا ماشي هذا شنو سميتو لي فونداسيون. هادو لي فونداسيون عليها. هما لي فونداسيون. هو لي بريديمونسيونمون ديال لي فونداسيون ديال لي سومي الايزولي 70 على 70. هادو دلوسط ماشي ياخدو متر 40 على متر 45. وهادو الجناب هنا متر 5 على متر 5. مي لي بوطو سيليكسيونا لي بوطو لي ديمونسيون. واخا نحيدهم حيتاش كيبانوش مزيان. هنا 25 25. هنا هادو الجناب 25 25. وهادو كلشي 25 30 كما كتشوف. هذا خدا 25 30 دلوسط 25 30. دونك خصنا الكالكول، خصنا نديرو الكالكول دو فيغياج هاد لي بوطو هادو. مي في الحلقة القادمة ان شاء الله. اشتركوا في القناة باش تشوفوا الكمل د هاد الفورماسيون ان شاء الله. وشكرا.